هشوفك حاجه. غربتي بعيدة على مدينتي. أنت دينا خير. كان عيش كل دقيقة متوحشة كما عند الوقت وقتاش الوقت. ما كنتش أنا وياها جاية غادي على قراءة جاية نرحب معاكم بضيفتنا الغاليات ونحتفي بالعزيزة الغالية سعاد المدرة. هذه القراءة أعز ما عندي في الحقيقة لحبابي وخوتي وديالي. هذه قصيدة مهداة لحفيدي علي بمناسبة مولده. علي نبتة الرجاء، أيها القادم الوارث مني مرحبا. وأنت تنقر رحم الوجود مستعجلا نور الشمس لتضع ذات الحمل حملها، تستشعرك المرضعة امتدادها، تنسى فيك صبا الأمس وأرى فيك الغد المنشود. قبلك أنا استعجلت الزمن فانتظرتك قبل التي حملتك على وهم. هي ذي هلت ساعة التمني، ضمنتك روحا لحضني دون قمار، عاريا من الخطيئة تحمل بياض الفجر نفحة بريئة. أخبئك في الغرفة ما فوق المضيء من ردهات الأرض القلب، وقبيل أهل الأرض أشم نسمتك بردا وسلاما، أستسقي منها لعطاش خريفي جرعة من نفس. سلاما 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 يا عصفور البشارة، بك تزغرد شيخوختي زينة ما تبقى من حياة. يا بضعي وكلي نورا تنجلي به العتمات. أقبل أقبل متبتلا في مهد الورع فاردا جناح الهدي، وحلق حلق حلق بياضا يكتب ألوان النفس لتكون نفسك بالخير أمارا. أقبل أيها القابض على بواقي حكايتي، ألا ولئن انتظرتك عهودا ونذرت لك العهد الوثيق أن لو أتيت سيتضاحك سواك الفرح على ضفاف المهجة وعودا، وستتفتح مزهريات مهدك بألوان حنو ورودا. سأضفر جواربك بخيوط الدف وقفازيك بشهد الطيور وقبعتك بنور الظل وظل النور، وبرنوسك سأخبئ بين خياته صندوق أحلام جاهزة لتختار المسار ليمين أبدا ليسار. يا كبدي حفيدي يا ابن وحيدي، يا المنذور لغراس فردوسي مسرة للأحباب، فطمتك قبل أن تنبت صلاة في رحاب الحمد منذ انتسابك الأول لتوشيحة الحب. تحبو في النقاء للنقاء نسكا يطيب بها العيش، فيا مضغة طرية اعوج ظهري حنية. أقبل الكتاكيت أسألها عن أسمائها، أختار لك منها سمية. فتعال يا علي عليا بعدما بلغت من الكبر عتيا، تعال أهدهدك رضيعا نديا، تعال أتكئ عليك صبيا فتيا. أنا حتى إن قل جهدي سأشد بك عضدي،
يا علي حتى تقوم هشاشتي من اعوجاج، أصلب طولي دون ارتجاج لأضع فوق رأسك التاج، تكون للأنجم الضالة السراج، فيعلن الصبح الانبلاج ويعلن الغيم الآدمي الانفراج. سأسر لك قديم الأخبار، سأحكي لك سير وهوى الأخيار، وأبدا أبدا لن نبرح حتى نصل لصومعة الهدي. عن ميلادا آتيا في شهر المكرمات، ما أبركت شمعة لتراويح تحيل الدعاء مرضاة لكل راغب واصل بعد لهات. أقبل أقبل تحف كهالة خضراء، أفرشها وإياك قطيفة لتهجد ليلة القدر. علي يا علي، يا مشموما تندت بي خضرة الحناء، كلما فتحت قلبي ألفيتك لدى الباب، ترشني بتحنينة حين لا أحباب ولا أصحاب، غير غصنين في شجرة أطمرا بسقي سواعد تتلقفني حين يهين العظم مني، وحين دوخة العمر وحين العطرة. يا إكليل رحم من فراشات، أقبل بقلب سليم، تحط على جبينك أنوار المآذن كل ليلة، حي على شعلة التراتيل، هيا أشعل القنديل، ينتظرك سرج براقي يقلبك في الساجدين. علي أيها المألوف في ملتقى المنى، لك كل مستطاعي، ولن أطوي الصحف حتى تنتقي مسالك الرضوان، فتمسك تمسك تمسك بأرجوحة هكذا دنيا ثابتة الاتجاه.